مساءكم ورد، مساءكم سعادة، مساءكم أمل. أعزائنا متتبعين صفحاتنا على كل مواقع التواصل الاجتماعي، نحييكم ونقول لكم مرحبا بكم عند جلال لايف ستايل. اليوم ال live راهو متأخر متأخر متأخر، غالب كان عندنا هبة كبيرة وكانوا زباين كبار في المحل، والله ما قدرنا. هذا وين صبح رب العالمين ودرنا لكم live، ان شاء الله تستفادوا منه ونستفادوا منه جميعا ان شاء الله. هذا ال basket وش بقى لنا كامل كامل باش الناس تكون تكون على يقين وعلى علم باللي هذا وش بقى لي ال basket في المحل. الشيء اللي شفتوه البارح راهو كل خلص. كذلك la sandale ها وش بقى، راهي على ال plat خلاص ما كاش. هذا وش بقى كل 46 هي الصغيرة وتطلعي par numéro، هذيك مش par taille. ايوا شنو تلبس؟ كذلك la veste انا كل ما تخرج نزيدو نحطو. bon سعر الصوندال باش نرجعو راهو غير ب 160 الف. شحال الصبابط؟ مساء النور اختي ليندا. j'aime partager من فضلكم، قلت لكم فايده لينا وفايده للزباين ان شاء الله. bon عندكم 160 الف من هنا و160 في ال basket. هاو هنايا عندنا واحد la liquette دخلناها درك بعد، ها هي قلت تشوفوها، وسومه بعد ارض ب 160 الف. هذا الموديل ها هو 180 الف، عفوا شوفوا ها هو style اقل من الجملة، اقل بزاف، اقل حتى من تركيا، 180 الف. هنا الموديل كاين كذلك الموديل هذا 180، هذيك تركيا، هذا made in Italy. هاي هنايا كذلك هذا الموديل 180 الف. شوفوا style حطه بزاف les couleurs. هذا يجي على الجنب وفيه السلسلة تاعو هنايا، اقل من فرنسا، اقل من تركيا، اقل منهم كامل كامل، 180. كذلك هذا ها هو هنا 180 الف. يعني موديلات راهم يوجدوا فيهم قمة قمة قمة. les couleurs هام هنايا، دوك شوية حطهم لكم بكل تشوفوهم. هام هنايا كاين ال vert، كاين ال rose، كاين حتى ال gris. هذه شابه بزاف بزاف. شوف هذه كذلك 180 الف. هذه مازلنا ما حطيناهاش، دوك تشوفوها. ها هي 180 الف. شوفوا كيفاش تجي chauve-souris، شوفوا style، ها هي بالسلسلة. هذا كذلك موديل 180 الف. ما عليكم غير تجوا ان شاء الله الاعزاء والاحباء. les couleurs قلت لكم كاين بكل vert، هذه اللي راهي في الموضة، فيها ال rose، كاين ال vert، هذه كاين ال bleu ciel كيما راكم تشوفوا، هذه بلا doublure normalement. شوفوا style هايل هايل، 180 الف. الناس الكل ان شاء الله تلبس ال gris، البيضاء، ال rose، ال noir، ال beige، ال marron، les couleurs كامل راهم موجودين ان شاء الله. كاين كذلك هذا الموديل يجي هنا، شوفوا cintré هنايا كذلك ب 180 الف. اي سؤال ولا اي شيء نجاوبكم عليه، ما كان حتى مشكلة. ما عليكم غير تسالوا على المباشر ونجاوبكم. bon عندكم ال basket كذلك، هذا واش بقى في الجهة اللي من هنا، هذه هذا واش بقى. les pulls ثاني ما بقاوش بزاف، بقات كمية قليله. نزيد نوري لكم اللي زدنا حطيناهم درك الصباح، شوفوهم حنا كل ما يخلصوا نجبدوا واش مازال. ها هادو كامل ب 130 الف. اسعار نظن مناسبة بزاف واسعار مظروفه، ووفقنا الله واياكم. نزيد نوري لكم هنايا les vestes classiques. ها هنا هاي الكمية، كل ما تخلص كمية نزيد لكم كمية. ها هي باش نقدروا نتحكموا في الامور ونتحكموا في المحل. هادو كامل كيما راكم تشوفوا فيهم ب 180. نوعية القماش ما نحكي لكمش، la finition ما نحكي لكمش. هم زباين يكونوا معنا على المباشرة وما على بالهم باللي كي داوهم راهم موديلات top وقمة قمة قمة على الاخر. اي سؤال اي حاجة راني نجاوبكم، ما كانش مشكلة. j'aime partager، قلنا باش ان شاء الله الصفحة تاعنا تزيد تفوق اكثر واكثر. عندك les quatre طوال شوية كاينين اختي، دوك نوريهم لك، درناهم غير 100,000. اي سؤال نجاوبوا عليه، اي سؤال. جيب لنا حجابات راني درت لكم من هنا. هنا لازمكم تخشوا في هذا ال couloir اللي خادمونا هنا. حجابات les robes باطره هنا ب 100,000، روحوا هنا وخيروا. موديلات بزاف بزاف. عندنا كذلك هذه اللي كتوار 100000، هام هنايا. Les pulls هادو ثاني زدنا حطيناهم تاع 100000، هام هنايا. Les pulls noirs اللي بالبوليرو كاينين، ارواحي اختي العزيزة، كاين 180000. Les vestes خويا grande taille خلصت والله خلصت، بقات 46 44، يعني هذا واش بقى، هذاك واش بقى. Bon عندكم هنايا هادو هنايا les pulls كامل ب 100000 كيما راك تشوفوا، يعني تشكيله كبيرة مناسبة ومرضيه ان شاء الله للزباين تاعنا. Voilà هم هنا ليكم اختي دخله من هنا. كما راكم تشوفوا في الاشكال وتشوفوا في الموديلات وتشوفوا في كل شيء. اليوم كنت في المحل في ميلا، نعم، على الساعة 10 كانوا كل شيء في القمه. شكرا اختي العزيزة حبيبه بابا، ربي يرضى عليك. انت كذلك اختي العزيزة في القمه، ربي يرضى عليك. البليغات الشيء اللي كان عندنا كامل جبدناه برك، هذا واش بقى كل شيء ب 80000. Robe civilisée. Bon وهذا ال côté اللي من هنا اللي سالوا على les modèles طوال، هنا كل ما تفرغ نزيدو نعمروها. هادو كامل ب 100000، ها معناها ب 100000 كامل كامل كامل. ها كاع les modèles 100000 100000 100000، قلنا لكم غير تفرغ نعاودو نحطو 100000 كامل كامل كامل. ها كاع les motifs كاع les modèles، اما هنايا 100000 100000، هادو كامل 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 ب 100000 كامل كامل. هنا 100. رضا اما ولاد سيحوا تجيب هلاك والله، قول لهم يجيو برك دقيقة يريقلوها ال côté هذا. ولاد سيحوا جيب هادو كذلك ب 80000، 100 و 80 هنا. هادو هما الاسعار اللي كاينين الزوج. عندنا ال pull هذا قلت لكم راهو كاين ب 130 و ب 100000. جلال خويا ربي يحفظك، نعتنا les robes، les robes راهم هنايا بزاف les modèles تاع les robes، لازم وقت باش نوريها لكم وحده وحده، والله شوية اذان سامحونا فيها اذان. الله اكبر. إذا السلام عليكم مرة أخرى أعزائنا أحبائنا من محلات جلال Lifestyle. قلنا أي وحدة ولا أي واحد يحب يسأل هنا خويا وقتاش نرحبوا بك هنا في بجاية. فريد خويا، ان شاء الله في اقرب وقت يفوت سيدنا رمضان ان شاء الله واني جاي لبجايه ان شاء الله. من المفروض عندنا برنامج في ولاية بجايه، ان شاء الله ربي فيه غير الخير ان شاء الله. ربي يهنيك ويعطيك الصحة وشكرا لك على الكلام الطيب. كل شيء كما راكم تشوفوا جميل، كل شيء style، كل شيء حطه، اسعار في متناول الجميع، الناس الكل تقدر تلبس، الناس الكل تقدر تكسي. موديلات شابين، موديلات حلوين، موديلات style، موديلات top. تجي الناس تفرح تلبس، وهذا هو المبتغى وهذا هو الهدف ان شاء الله. اذا نحييكم ونهنيكم ونقول لكم صحة فطوركم، سلام.